هادية، لان انا بنيه متربايه. لحظة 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 لحظة. تشفوا شر لساني، تشفوا ها ها ها، تشفوا شره، تشفوا شر لساني. ثم داعي علي بليلة القدر وما بيها ضوى قمر اللي يندق بتيلي، هذا اخليه فرج فر وتروحين تدورين قطع غيار، القطع غيارك الخايسة المعفنه الصيني. شفت بس واحد يسوق وهو طوبز، انا ما شفتها، ما يعد حلو. وانا هاي ما شفتها، هاي بالكليات، هاي انا شفتها بعويناتي من جيت للعراق ذاك اليوم، بعويناتي دني شفته، حق هذا الله يجي يسوق طوبز. شكلك مفعول به، قمصلتك مال مفعول به، هاي المنطقة مطلعها هنا مال حركات مال نسوان مفعول به، لحيتك مال واحد مفعول به، وشفايفك مال واحد مفعول به، يا مفعول يا ابن المفعول به. هاي الكلمتين ذني الكتبتهن روح قلهن لأمك، اسأل أمك الخايسة المعفنة اطلعت ذكر خايس مثلك، قلها يمه ايش قد تشيلين، ايش قد حجم الشيلين، فأمك راح تعرف. هاي إذا عرفت أبوك يا هو. بالطريق مر على أختك، قولها أختي حبيبتي ايش قد تشيلين الحجم، هم أختك راح تقول لك خبرة ما شاء الله. آخر شي روح لمرتك وبعدين بنتك، لأن أنتم مبينين عائلة بريطانية مالكة وانت هاري وحاطين هنا شاشخن يا زبالة يا ابن الزبالة. تف عليك، تف عليك وعلى أمك. يلا جر.